النجم الرياضي الساحلي أعلن البارح عن تعاقده مع المدرب أحمد العجلاني إلى غاية نهاية الموسم الجاري. أحمد العجلاني باش يكون معاه توفيق زعبوب في خطة مساعد مدرب، في انتظار الإعلان على تركيبة باقي الإطار الفني لفريق جوهرة الساحل. مرحبا بكم في Bref Sport. حلقتنا اليوم برعاية Tunisia Survey. Tunisia Survey spécialiste des études digitales. اليوم ينطلق الدور ربع نهائي الكأس أمم أفريقيا في ملعب فيليكس بواني مع 6 متاع العشية. المنتخب الأنغولي يواجه منتخب نيجيريا، مقابلة منقولة على قناتي beIN Sports Max 1 و3، مقابلة باش يكون فيها الحكم التونسي هيثم جيرات حكم مساعد في غرفة الفار للحكم الموريتاني بيدا دحان، بينما يكون حكم الساحة السنغالي عيسى سي ويساعده الثنائي جبريل كامارا ونوح بانغورا. مع 9 متاع الليل مباراة السهرة باش تتلعب على أرضية ملعب الحسن وترا، باش تجمع بين منتخب الكونغو ديمقراطية ونظيره الغيني، مقابلة يديرها الحكم الجزائري مصطفى غربال وباش تتعدى على قناتي beIN Sports Max 1 و3. نمشيو الأخبار أنديتنا التونسية. النادي الإفريقي كشف على الوضعية الصحية لملاعبيته المصابين. غيث الصغير وسام يحيى باش ياخذوا الفحوصات الطبية إضافية لتحديد موعد عودتهم إلى الملاعب. آدم قرب يستأنف التدريبات مع المجموعة بعد نهارين. وبالنسبة للثلاثي رشيد العرفاوي شهاب العبيدي وعلي العمري رجعوا رسميا للتدريبات بعد ما براو تماما من مخالفات الإصابة. من جهة أخرى الثنائي باسم الصرارفي معز حسن رجعوا البارح لتدريبات فريق باب جديد بعد ما عادوا من تربص المنتخب الوطني اللي يشارك في كأس أمم أفريقيا. نحكيو basket. اليوم تتلعب مقابلات الجولة الرابعة إياب من البطولة الوطنية للأكابر. هات نعطيكم البرنامج الكامل. مع 6 متاع العشية ديربي الساحل بين النجم ومضيفه الاتحاد المونستيري. الزهرة الرياضية تلاقي الدالية الرياضية بقرمباليا. مواجهة قوية باش تجمع بين الملعب النابلي والنادي الإفريقي. شبيبة القيروان يحل ضيف على النجم الرادسي. هذا وتم تأجيل مباراة شبيبة المنازه ونجم حلق الواد إلى موعد لاحق. نختموا rubrique متاعنا بكرة القدم الأوروبية. هات نعطيكم برنامج أبرز المواجهات اللي باش تتلعب اليوم. في البوندسليغا الألمانية 8:30 متاع الليل هايدنهايم يستضيف بوروسيا دورتموند، مقابلة باش تتعدى على قناة beIN Sports Max 5. في الكالتشو الإيطالي 8:45 ليتشي فريق لاعبنا الدولي حمزة رفيعة يستقبل فيرونتينا، مقابلة نجموا تشاهدوها على قناة أبو ظبي الرياضية الأولى. في الدوري الفرنسي 9 متاع الليل باريس سان جيرمان يحل ضيف على ستراسبورغ، مقابلة باش تكون منقولة على قناة beIN Sports 1. كان هذا كل شيء في Bref Sport اليوم. تابعوا بقية أخبارنا على site tunisienumerique.com. نتقابلوا في مواعيد لاحقة.